جلت رايح العباس عزال بعين الخلق والخافقين هي رايه عز علاها حدت كل اعضاء الحسين هي الكف الذي ارعب ظلما قام العرش من دمع الامين مضى يستضعف الناس غرورا ويسقيها عدقات السنين تجلت رايه العباس عزال بعين الخلف من كل خافقين يا رايه العز علاها حدت كل اعضاء الحسين هي الكف الذي ترعب ظلما أقام العرش الدمع الأمين مضى يستضعف الناس غرورا ويسقيها عذقات السنين أيها الجائر فاعلم من تزل عز راية أيها الجائر تزلي العز راية بيد العباس تربي إلا أنصار الغواية إلا أنصار الغواية قد أذاقون انتخاكا وعذابا قتلوا خير شبابي ودع قدر الكرام قد أذاقون انتهاكا وعذابا انتقام قتلوا خير شبابي أيها الجائر فاعلم لم تزل العز راية أيها الجائر فاعلم لم تزل العز راية يد العباس تغذي أنصار الغواية تذاقون انتهاكا وعذابا بانتقام قتلوا خير الشباب هدؤوا خير الكرام حسبوا ان حسينا في شعارات السوادي
الحسين ساكن وسط العباد للعادل حول البادل البشرية إلى القات أو إلى الدول صوت حالة لا للطائفية راية الفاضل تسعى للعادل حول البادل البشرية إلى القات أو إلى الدول صوت حالة على الطائفية لن تسقطها لن ترهبها لن تسقطها لن ترهبها هذا هداها حضوية أضحى انتصارا للحق آت بالتضحيات آل أمية فضل يحكي قرآن الوفائي وعزم أرسى أحكام السماء ونصر عادل نصر كربلائي.